جوج اسرار، جوج وصفات الا جربتوهم ما غاديش تبقاو تستغناو عليهم وغادي تشكروني عليهم دائما. السر الاول هو هاد الكليسوليد مع العكر الفاسي، كيفاش كيخلي الرجيلات ولا الايدين ما نقولش لكم. وهذا واحد المقشر ديال الجسم، كيقشر لنا الجسم ديالنا، كيخلي لنا الجسم مرطب، كيحيد لنا الجلد الميت، حتى هو خطير. هذا انا صايبته البنات الحمام، صايبته درته في قريعه ودرته في الثلاجة حتى الغد ان شاء الله نمشي للحمام عاد غنديه معايا. المهم غناخذ واحد جبانيه ولا اي اناء غنخدمو فيه، غنديرو سكر سنيده، غنديرو القياس اللي بغينا. انا حيت غندير الجسم ديالي كامل درت تقريبا واحد 10 المعالق، 9 المعالق كبار ديال السنيده مع 2 معالق ديال الكوك مع العكر الفاسي مطحون. هاد العكر الفاسي تقريبا راس معالقه. صافي كتخلطوا كلشي مزيان. كتاخذوا اي gel douche عندكم، bain douche عندكم. انا كنستعمل هذا كيجيبوا لي راجلي من طاليان، خطير البنات واعر. عرفتوا واحد الرطوبة كيخلي كي دايرة واحد الرطوبة راه ما نقولش لكم. كديروا تا هو واحد المعلقة كبيرة عامرة مزيان، كتخلطوا كلشي دوك المكونات مع بعضياتهم. ها المقشر ديالنا واجد، ما تصيبوش بحالو في السوق، خطيرة البنات ما نقولش لكم. واحد النعومه، واحد الريحة، واحد ما خنشكر لكم تنعيه ما غاديش نوصف لكم. هذا تقدروا تصايبوه وديروه في الثلاجة، تخليوه غير لايديكم غير لرجليكم سيكانكم بحال هكا. اللحم كامل راه كيليق اللحم كامل، ما ديروش على الوجه بطبيعة الحال. اللحم كامل كيخرج غزال واعر. وهذاك العكر الفاسي كيلصق لينا في البلايص اللي كيكونوا حرشين، بحال مثلا الركابي تحت الرجلين، كيبقاو هكا حمرين شاد فيهم داك اللون rose. هنا انا جربته معاكم، درت واحد الكمية على ايدي، حتى نتوما غديروا هكا كمية على اي بلاصة بغيتو. غتبقاو ديروا حركات دائريه باش تقوميو مزيان هذيك البلاصة. من بعد غتغسلوا ايديكم غير بالماء عادي، دهنوا باي حاجة عندكم، فازلين، غليسوليد، اي حاجة عندكم. راه غنقول لكم راه واحد الريحة كتبقى، واحد الريحة كتبقى، وواحد النعومه كتبقى. راه اش غنقول لكم، ما شاء الله تبارك الله، راه خطير خطير هذا، راه ما تلقاوه في حتى شي بلاصة. المهم البنات بالنسبة للسر الثاني فهو كما قلت لكم الغليسوليد. كتاخذوا الغليسوليد عادي كتشريوه، كديروا معاه واحد المعالقة تقريبا صغيرة ما عامراش مزيان، وكتبقاو تزيدوا وتحركوا حتى كتوصلوا اللون اللي بغيتو. كتوصلوا اللون اللي بغيتو صافي، وكتحتفظوا به في الثلاجة الوقيته اللي بغيتو دهنوا ايديكم ولا رجليكم كتستخدموه عادي بحال اي كريم. غير هذا دايرين فيه داك العكر الفاسي باش فاش كندهنوا رجلينا ولا ايدينا ديك الجهة القاصحه، الجهة القاصحه اللي كتكون شوية حرشه، الجلد القاصح كتشد فيه ديك الحموريه. اما الجلد الرطب اللي رقيق ما كتشدش فيه الحموريه، كتشد لينا ديك الحموريه غير في هذاك الجلد اللي كيكون شوية قاصح بحال هكا تحت رجلينا، قدامنا، ايدينا من تحت حتى هما كيشد فيهم اللون. واخا كتغسلي ديك الساعة دهني وتغسلي ديك الساعة بالماء كيبقى لك اللون. ما هو من الاحسن دهني هكا في الليل وكيبقاو رجيلاتك زوينين roses، ايديك زوينين roses، تنعسي كلشي كيبقاو زوينين. يعني عملي بزاف هذا عملي بزاف هذا الكليسوليد. ما بلا حنا عارفين المنافع ديال الكليسوليد، كيرطب من داك الشر فيه. كنتمنى جوج اسرار ديال اليوم يعجبوكم ويفيدوكم، وبالصحه والراحة.